نحييكم مشاهدينا، أهلا بكم إلى هذه النشرة الإخبارية. مفتاح الإنترنت، تكنولوجيا جديدة دخلت عالمنا، حيث بات اليوم بإمكاننا التواصل مع الشبكة العنكبوتية بواسطة هذا المفتاح المعلوماتي. إلا أن الناظر لهذه التقنية ببلادنا يكتشف جليا أنها لم ترتقي بعد إلى مصاف الدول الكبرى وحتى المجاورة. فشبكة اتصالات المملكة المغربية مثلا اقتحمت حدودنا ونافست منتوج المتعامل العمومي والخواص، إلى درجة أنها اضمحلت تمام قوة تدفق شبكات الاتصال المغربية عامة ومفتاح الانترنت إنوي. فاطمة الزهرة جوال من تلمسان بعثت لنا بالتالي. أصبحت هذه الشرائح مستعملة بكثير، خاصة إنوي وجوال وغيرها. كل الشرائح المغربية أصبحت تباع بطريقة شرعية، وأصبحت تتملص من الرقابة، ولها العديد من الخطورة خاصة على أطياف المجتمع. هناك ضعف كبير جدا فيما يخص المؤسسات، سواء نجمة أو غيرها. نفضل أن المفاتيح تاع الجار المغرب اللي هي مثلا إنوي، la plupart نستعملوا حنا إنوي هنا في هذه المنطقة الحدودية. اولا التكاليف تاعها نوعا ما منخفضة على التكاليف تاع المفاتيح الجزائريه، وكذلك فيها امتيازات احسن من المفاتيح الجزائرية من ناحية الاشتراك. عندك الاشتراك خير من نجمه وموبيليس، و même temps même la connexion خير من تاع البلاد. في حقيقة مجربي تاع البلاد و même temps تاع انوي، الانوي احسن. اضطرينا باش نشريو انوي parce que عندنا ال raison تاعها. En plus de ça خير من نجمه وخير من connexion تاع WLM. اتصلنا عده مرات بالسلطات المحلية كما اتصالات الجزائر. في موضوع آخر، حيث.